السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. ده بقى يا حبايبي بيت شم النسيم، معمول بقى بطريقتي، حاجة بسيطة كده. أنا لا فنانة ولا بعرف أعمل إلا الحاجات اللي على قدي، ولا درست ولا أي حاجة. دي حاجة بحب أعملها لولادي كل سنة لغاية ما كبرهم، فضلت أعملها لهم برضه. يلا بينا نعمل البيض الملون بطريقة جميلة وبسيطة، ومش هتحتاري فيها خالص يعني. شايفين الجمال والطعامة؟ ارسمي وابدعي وطلعي بقى ايه الفنان اللي جواكي. انا معايا دلوقتي بيض، انا حطيته دلوقتي قدامكم في ميه، وحطيت عليه قطعه من البنجر على اساس هيديني لون احمر. انا سمعت عملت كده زي ما شفت يعني، عشان تديني لون احمر. هي بصراحه ما طلعتش احمر خالص. واللي في حله تانية حطيت قشر البصل، ده اللي كانت امي بتعمله لنا واحنا صغيرين، وفعلا قشر البصل بيلون. المهم ده اللون اللي طلع معايا، اللون الرمادي اللي انتوا شايفينه ده، هو ده اللي اتحط فيه البنجر. عشان اعزز اللون كمان حطيت شويه كركديه، فطلع اللون الرمادي اللي هو ده الفراني. اسكت اسيبه على كده. رحت جايبه بقى شويه استرس عندي. هتقولي لي البيض غالي وهنكلفه كمان حاجات من دي، اقول لكم والله ما كلفت ولا حاجه. مش بيبقى كلنا عندنا عبايات وولادنا عندهم بلازات وكلهم بيبقى فيها استرس وبتصغر وبتدوب. انا بقى بالراحه كده عندي شويه صبر، بمسك المقص والابره واقعد اشيل الحاجات دي واحتفظ بيها. هتلاقي عندك حاجات كتير ما بتستخدمهاش، فيها لولي، فيها اللي انت شايفاه ده استرس زي ما انت شايفه، فيها ورد. ما فيش خالص، هتلاقي شويه زراير ملونين. الزرار الحاجه بتدوب والزرار بيفضل زي ما هو. فيعني هي مش حاجات مكلفه بصراحه، ده حاجات انا عينها. انا ما خرجتش اشتريت حاجه الا ورق الفوم وكنت شارياه عندي من مده اللي هو معايا ده. عملت واحدة بقى، لونت واحدة بقى بالاسترس اللي شفتوها، واحدة هعملها شكل بقى زي ما انا زي قلت لكم مش فنانة يعني، بعمل كده على قد ما بقدر بس بفرح ولادي. حبيت اعرض لكم الفيديو، ممكن تاخدوا منه فكرة، وممكن تكونوا زي حالتي كده يعني مش بتعرفوا ترسموا او تعملوا حاجات يدوية، فممكن تاخدوا فكرات بسيطة يعني. انا عملت حته فوم خدتها عملتها شعر يعني شعر ذهبي واصفر. والحاجات دي كانت بتتباع في المكتبات يعني بتلزق يعني، هي حاجات صغيره كده بتلزق. عملت منها العينين وعملت لها بق بحته فوم احمر وعملت لها فيونكه زي ما انتوا شايفين كده. هجيب برضو واحده، كل واحده عملتها شكل. دي بقى عملتها نقط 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 اكني بنقطها. ما عندكوش يا جماعه الحاجات ديت ورق فوم صغير وتعملوه عندكم؟ الاستيكرات الصغيرة بتبقى بتاعة الولاد، بتتباع تقريبا بتلاتة أربعة جنيه في المكتبة. فيها بقى فراشات وفيها بقى طيور، ممكن تجيبيه وتلزقيه. عايزة تسيبيه زي ما هو الألوان الطبيعية اللي احنا شايفينها دي، حلو قوي برضه. المهم ان انت تعملي حاجة ولادك يفرحوا بيها. بس ايه رأيكم؟ مش بتصوريه يعني؟ انا على فكره عندي الوان فلوماستر وكان ممكن اعملها، بس انا ما بعملش بالفلوماستر خالص. ولو عندي الوان ميه مش هعمل برضه، لان مش الكل عنده الوان ميه. انا بحب اديكم فكره بسيطه قوي. فاكرين بقلص بتاع ماما نجوى؟ انا عملته بس ما رضيتش اعمل مناخيره، هي كانت طويله شويه، هيشدوها مني. على فكرة أنا بعمل دلوقتي بلون البيض وبزخرفه زي ما انتوا شايفين، وقاعدين معايا برضو بيعملوا زي في بيضة كانت اتاخدت كده وبيعملوا سبتهم يعملوا. ما فرحتهم انه يعملوا زي ما انا بعمل. بكرة بإذن الله يعملوا لأولادهم الحلو كله. عملنا البيض وخلصناه. عايزين سبت بقى أو شنطة نحط فيها البيض. أنا جبت علبة من علب الجبن اللي بنجيبها فيها حتة جبنة أو حتة لانشون زي ما انتوا شايفين كده. وكنت نفسي أعمله وردي، بس ايه قالوا لي اعمله لنا موف. اللي انا اخر مره جايبه الورقه بتاعه الفوم ديت كان ب2 جنيه ونص، كنت جايبه الاربعه ب10 جنيه. مش عارفه بس يعني مهما تغلى مش هتعدي ال5 جنيه. ورقتين وهتعملي سبت حلو لاولادك. شايفين؟ عايزه بقى حته فل عايزه احطها اي حاجه عندك، المهم نعمل نظافه ليه. عندي حته استرس بقى زي ما قلت لكم، انا مش شاريه حاجه من دي خالص. الحاجات دي موجوده وتشيلوها من اي حاجه قديم، اي حاجه تدوب عندكم وتقدم وعلى حاجات من دي شيليها وعينيها. الفكرة جات لي كده بسرعة كده، قلت اما انا انفذها
واطلعها معاكم ان شاء الله تلحقوا تعملوا احلى من كده. لو عندكم ورد برضو اللي هو الورد اللي بيبقى بلاستيك، ممكن تعملي منه برضو حاجه شكلها شيك كده وتحطها في السبت، شكلها يبقى جميل قوي كده زي الجناين. يعني البيض والجنينه وكل ده بيدل على شم النسيم. زي ما شفتوا كده عملت فوق وتحت عشان تنضفي الشغل بتاعك يبقى شكله نظيف وحلو. وطبعا الحته اللي في الارضيه ديت طبعا هداريها وعشان شغلي يبقى نظيف، هعملها برضو بشريط، اي شريط عندك او شريط فل هعملها شريط اللي هو انا عامله منه ده الورق الفوم. انا مش عارفه المقطع اللي قبل ده فين، بس انا ما لقيتش حاجه اعملها ايد ليها، فرحت جايبه ثلاث سيور، 3 شرايط وعملتهم زي الضفيره زي ما انتم شايفين. وادي البيض، وجبت لهم شوكولاته، طبعا شوكولاته دي فايده من العيد. شايفين الايدين الصغيره اللي بتحط دي بتستف وعايزه تعمل معايا. ربنا يبارك فيهم، هي فرحتنا بفرحه الولاد. وعمك بقلص الجميل ده، حتى البيضه اللي عملوها معايا هحطها لهم برضو وهفرحهم بيها. هتشوفوها دلوقتي برضو بيحاولوا. يعني عارفين اللي كان بيعمل قص ولزق زمان، اخدت من كل لون حته وقعدت تعملها وخلتها زي الفل زي ما انتوا شايفين. انا فرحانه عشان هم فرحانين، وانا والله ببقى زي العيال احيانا كتيره جدا وبفرح زيهم. ربنا يفرح قلوبنا وقلوبكم يا رب، وتعملوا لكم الحلو كله. وتعملوا بقى بلا تعملوا استرسات وتحطوها، تجيبوا ورق ملون وتحطوه. بصوا الفكرة موجودة، وانت ممكن لو قعدت مسكتي الحاجة كده هتفكري احسن مني كمان، وهتعملي احلى مني بكتير. كل سنة وانتم طيبين، وربنا يكتر اعيادنا ويصلح حال المسلمين والمسلمات ويصلح حال الناس كلها في كل مكان يا رب العالمين. ده الثبات بتاعي عملته لكم في ثواني، ما خدش حاجة، وده البيض بتاعي. أتمنى الفيديو ينال رضاكم. أستودعكم رعاية الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي، اوعوا تنسوا الاشتراك واللايك.